الله يرى، الله يرى. اش من disque هذا نصر الله؟ disque ديالي. ال disque ديالك. السلام عليكم الخوت الخواتات، لاباس عليكم؟ واش اخباركم نتوما؟ مزيان؟ مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. حنا دابا هبطنا المحل، كما كتشوفوا المحل راه كان شحال هادي غير مسدود ملون. غنشوف هادو راه التلفازات كنخليها مع عواطف قبل ما يمشي للصبليون، بس كاع نصر الله كيبيع ويشري نيت في الحوايج وكيجيب معاه السلعة من برا. ايوا هادو ديال الموسيقى. المهم المحل كما شفتو مرون، نحاول دابا نستف هادشي اللي تصلاح نخليه، اللي ما تصلاحش نحيدها، تنشوفو ان شاء الله اش غادي نديرو. الله يحفظكم، شكرا لكم صراحة والله التعاليق ديالكم مزيانه كتفيدونا. سي محمد هدير في المحل، هدير ان شاء الله عواطف، هدير ان شاء الله. راه من هنا لقدام صراحة المشروع اللي تنقولوا اللي غادي يكون هو ديال، يا ربي يا ربي تنقولوا ان شاء الله هو ديال محل ديال المخمار، فطائر، مسمان، اتاي هنا ان شاء الله. هادشي هو المشروع اللي تنقولوا من هنا لقدام. هو باقي ما باقي هاد لحد الان دابا ما كاينش، يا ربي يجيب ان شاء الله رزقهم من هنا لقدام ان شاء الله. فاش نتحرك راه ضروري هذا هو المشروع اللي غادي يكون ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي امين. هادي راه مطرفه، غادي نصايب ليها هادي ديالها هنايا وغادي نحلها. هادي الصراحة راه كنت شفتها عند واحد اليوتيوبرزه، غنخليها هكذا وغادي نطول ليها هادي، دايرة ليها هكذا وملصقه ليها واحد البوله، والبوله دايرة ليها هكذا، البوله مجهده على حساب الاضاءة. غنشوف كيفاش نصايب لها شي حاجة ونلصقها صافي ونستفادش. عندي ديال الموتور اللي كان عندي، دا الزيت وداكشي اللي ما بغيتوش نحيدو، الطابلو ديال الطوموبيل، الزيت باقي ما عرفتش ديال واش ديال الموتور ولا ديال الطوموبيل باقي. هانتوما الخوت الخواتات، انا عقبت صايبتها مشيت عند جارنا عند خالي محمد، لقيت عنده هادي صافي عقبنا قادينا. انا اللي غادي تجي حتى الاخير ان شاء الله ولا غدا ونشارك معكم الشكل النهائي. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانيين، كلشي مزيان، الامور هانيه، عواشركم مبروكه. كيفاش دوزتوا النهار؟ شكون اللي مرض من المصران؟ في راسكم مادام قالوا راه الصيام راه صحة، راه صحة، عرفتي داك ملي كيتبدل عليك داك الجو كيضرك المصران وكلشي. سي محمد شي انا هادشي راه ما بان ليا فيه والو، هادشي كلشي بركاسه والله. فين؟ هادشي كلشي خرج ليا. انا تنعزل دابا اللي ما كاين خداماش ناس ليا عزلت. تنحيد تنعزل فيها. هاي السور. يا وجهي. النوبة ديالك. ديالك. النوبة ديالكم معانا. فين؟ إيه. وجهها ما طات لك وجهها وتا. ما طات لك وجهها. خلي. يحشم. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. هيا سير كون، شفتك شحال من لبسه ضربتي في هاد العيد هذا؟ ثلاثة. ثلاثة اللبسات. اللبسة الثالثة. البارح لبسة واللبسة اللي جبنا لك. تيكون طويل. هذه الثالثة. مشات تيكون طويل للدار الدراري. بارد. خرجي دايما، خرج. خرجي دايما. عواطف بغات تحيدنا. المهم، محمد تالف والله ما نكذبش عليكم، ضربنا واحد التلفه، واحد القنطه ما كاين ما وليت تشوفوا. لا، مشات لك بابا، تبان لك مشات راه في هذا. لا، خرج. تبان لك شحال من طريق كتبغي تشدي وشي حاجة كترجعك الله، وفي نفس الوقت ما كتطيح وكتبغي تنوض، ولكن حتى حاجة ما تخليها ترجعك، يعني كطيح وتنوض وغادي. خاصنا نخرج يا سيرة بابا. يجيو البنات هنايا، هانتوما، ها. سير. صافي صافي. خرجه راه بيكالا ديالها ياسين، راه بيكالا ديالها. هادشي كنخير تعلق هنا يجي واعر، يبقى مسرح صراحه. والله الا دايرين مزيان. حطيت البنات موديلات واعره، حيدت محمد هادشي، حيد من هنايا. حنا اللي ما صالحاش لينا كنحيدوه. هادشي تنبيع، اللي بغى داكشي sur commande. حاطه ثاني موديلات غنعيد نحطهم، ودايره شحال من جاي حاجه. ثاني الصيف. جاي الصيف، انا هادشي مبرد، ما بقيتش انا كنخدم بالثوب الملحف، ولا كنخدم بداك الثوب ديال ال qualité ديال 40 درهم المتر. ايوا هادشي اللي كاين البنات. دابا غادي هادو المصلوح نصلحهم لواحد السيده. شكون اليوم خدامين؟ خدامين، تمشي على الخياطه. واليوم اصلا الحد. هي تمشي. بالنسبة للبنات، هاد البلاصة ماشي تجاريه، ما فيهاش ما. لا راه داخله شويه، ولكن حدانا الجامع ياك، حدانا الحمام، وراه التجارية غتمشي تكري في بلاصة اخرى، وبحال بحال عواطف. اللهم هنا كاين المحل ونقصوا 10 دريال حنايا مثلا في المخمار ولا في المسمان ولا، راه مزيان، والمتتبعين ديالنا غادي يتفقوا معايا. شي الا كنتي كتخدم مثلا مزيان، واخا تكون ما في بلاصة ما عرفت فين، يجوا عندك الناس حتى عندك. والله الا هذه هي الفكره. واش المتتبعين ديالنا واش غيكونوا متفقين معنا ولا لا؟ وهنا صراحة باقي خاص واحد شوية ديال الصليح. تتخيلوا براسي تنخبز. هذيك راس خبزي برا، المهم تيماجينا كيما قلت برا، قلت المتتبعين ها بحال اللي بحال هنايا، هادو غادي نديرو لهم مع ديك اللصقه ديال الحيط تمشي مزيانه. لا راه ولا دابا تيكون بحال الشكل ديال الزليج، هو لصقه بلاستيك من تماك. البلاصة اللي مبوريه هو اللي نديرو، ما غاش نحتاجو بزاف. الفيترينا اما ندخلوها ولا نبيعها. ايوا هادو راه نستغلهم في شي بلاصه، كنشوف بحال هاد الطبيله اللي صبنا في تيك توك. ديك راه نديرو فيهم الفرماج، نديرو فيهم العسل الحر، نديرو فيهم هادوك. هادو. هادوك. هي يكونوا وراك هنايا اللور. البنات راه يدار فيهم الفرماج، يدار فيهم العسل الحر، ويدار فيهم. المهم تنحلموا دابا، ولكن ان شاء الله الحلم غادي يكون حقيقه. ان شاء الله البنات، حنا تنقولوا كلام ربي هو الصحيح، اللي مكتبه لك ربي غتوصلك. واخا انا شوية متردده، يعني خاصك تشوفي البلاصة اللي، يعني البلاصة اللي غتستقري فيها هي خاص يكون فيها المشروع ديالك. ايوا هادشي اللي كاين البنات. الله يجيب تيسير لاي واحد، والله تيتمنى شي حاجه، الله يوصلوا ليها. غيتحركوا العراس ونقول عاطي bye bye. انا عارفه يخليني واحله. والله ما عرفت، المهم. حقاش هاد الناس راه ماشي انا كرهت الخدمه، ولكن عليا الضغط بزاف، مع عينك الدراري، مع عينك للدار الفوق، مع عينك هنا، مع عينك لتحت، مع عينك بزاف بزاف، شلا ما يتقال. ولكن الحمد لله على كل حال. انا من داك النوع مثلا ما نقولش نبغي ندير شي حاجه، يعني شي حاجة شنو كيفاش، شي حاجة راضي عليها. فهمت. خاصك الخدمة اللي كنتي باغية خاصك تعطي فيها، مادام انت باغي راه كتعطي، ما باغيش ما كتعطيش. ولكن انا عزيز عليا المسمن، عزيز عليا البطبوط، عزيز عليا الحرشه. كان الصراحة هادشي كيف ما قلت لك خويا، هذيك البلاصة. طلعي طلعي ديري واحد. غادي عند الخياطة، هاتي واحد المسمنات. انا درك غادي عند نعرض عليك لاله تاكلي. غادي عند الخياطة نجري على شغلي، قال لك بغا واحد المسمن. يلا نعرض عليك تاكلي مسمن. لا خويا. والله لا، يلا. هو الاول. يلا. قول الله. والله يلا تاتي، يلا تمشي. اش قالوا لك المتتبعين والناس؟ قال لك لا داك الشهر ضيق خصني. والله الا هذاك شوف والله ما نكذب عليكم، قسما بالله يا عواطف تقول لي الله يمسخ بهذه العبارة هذه. والله الا داكشي اللي بعنا الطوموبيل، عطينا شوية الكريدي، بقات واحد البركة شوية خاصنينا. جاي العيد، جاي العيد، جاي شحال والله. انا هز منها شي حاجه، خاصني شي حاجة، الكابليات وشي ميكروات، صلاة على النبي. سير السي محمد اخويا. جميل. راه كابليات وميكروات باش غادي نطرز، الله يهديك شي هو اللي كاين. المهم تتفكر باقي العيد، باقي العيد كبير باقي. ويلي انا عمرني زيرتك، عمرني في حياتي ما قلت لي. المتتبعين غادي يقولوا سي محمد راه ما حادكش، بالعكس. لا لا. شوف كنت ندير صندوقه. انا نقولها لكم، شوفوا هو مسكين، هو ماشي مسكين، هو واحد الانسان. دابا انا اللي عارفه هو فيه واحد شوية ديال العصبيه، ولكن بحال دابا ما تيديو ما تيجيو فيه بزاف الحوايج، تيبغيو معايا ياكل ويشرب واخا دابا تلقي ليه شي كان ما تيفهمش، ما تيعرفش. راه واحد تابعه شي حاجة مثلا؟ ياك؟ لا ماشي تابعه شي حاجه. دابا هو باغي مسكين ياكل ويشرب. ومولاها ربي. مولاها ربي، فهمتي؟ وراه هي كلشي مولاها ربي، ما تيدي ما تيجي بزاف الحوايج وما تيحسدش، ما تيحكرش. ما تيحكرش على حقه، يعني تيسمح في حقه بزاف. واحد الحاجة فيا انا نقولها لكم، ماشي انا من هذاك النوع، راه بحال الوالد الله يرحمه، تنشوف شي واحد ماشي تليه راه تنقلب عليه حتى هذاك السلام ما تنقولهاش. وشحال من واحد تيصحابني انني بحال مثلا لا. حاس براسي ولا شي لا، حاجة لا، ولا هادي فهمت أنا في شكل، ضدك ولكن انا ما هذه ضدك. انا شي الانسان حاجة لا ما كويسة. عرفتي ماشي تما شوف تبقاي ديك السلام وديك العلاقه، ولكن حادث وارد كما تندير انا. وهي صراحة راه هي اللي خاص تكون، ولكن انا طبعي وكذاك ما عرفت المتتبعين واش متفقين معايا ولا لا. عطينا لكم سي اليوم على واللي التعاود، كاين. الله سمحوا لينا بزاف لا وشاركنا راه معكم. بالعكس راه ولكن ان المتتبعين شاء قال لك الله احنا هاني ولكن ان شاء الله غادي يكون الجديد، ان شاء الله غنعطيكم ونجيب لكم ان شاء الله الجديد. احنا غاديين مع الوقت والحمد لله، ما نوصلوا غير فين وصلنا الله، والانسان غير يخدم بنيته وبالمعقول وما تاديوش وما تقربوش حتى شي حد. وهادشي اللي كنقول لكم. oui ونحاولوا ان شاء الله. ياسين ولا باش نفوق هداية وباش تعطيها لينا. نقول وغادي نحاولوا ان شاء الله. شوف غادي نضاربوا مع الزمان هكوك والخدمة والعراس تنوصلوا إن وكذا، شاء ان شاء الله. الله تنوصلوا. وبغينا نديروا الطاقة في المتتبعين ديالنا، فهمتي؟ شوفوا اي واحد هادشي هو اللي ما خدامش. غديرو. واه. شتي حنا بعض المرات كتوصل بينا، يعني كاملين بعضياتنا تنصبروا، بعض المرات كتوصل بينا نيت، ولكن مع ذلك كاين الصبر، حتى واحد ما عرفك اش كلتي ولا شربتي، الله يرحم غير ديما الوالدين. الحمد لله، اللهم لك الحمد على كل حال. وتاكل لا قسم الله في دارك خاص على هنا. انا علاش تقلبي؟ كتقلبي غير على ديك النقطة ديال هنا، راه من كتسدي بابك وكتعمري واحد البريري الدراسي وتجلسي حتى وليداتك وتربي ولادك على القناعة وياكلوا معاك اللي قسم الله، راه هذيك هي الدنيا وما فيها، غير تكون هاني في الدار. الا ما كنتيش هاني راه كنتي تعقب تضرب لك في ال zéro، ومع ذلك يعني كتصبري وكتكمل وكتكافح. حنا بجوج الحمد لله معاونين ومكافحين على وليداتنا وصابرين، لان ملي تيكونوا عندك الدراري وملي تيكونوا عندك الوليدات راه خاصك تصبري، راه ماشي حتى هذيك راه مسؤولية عطاها لك الله سبحانه وتعالى وامانه، خاصك تبقى محافظ على داك العش. وهذا الشيء اللي كاين. هي سير تا هو راه خوهم تيجي تا هو مرحبا به، راه تيجي تا هو ما عندوش يعني خوهم، راه تا هو لا دار شي حاجة كان بحالو بحال نصر الله، ولكن ما كتبينش ليه انه كاين واحد الفرق بينه وبين نصر الله. مازال الله نصر الله تيدير، ما خاصناش حنا ضد العصا تيحك واحد شوية ياسر ما تدير معاه سي محمد علاقة اخرى. تا هو درويش صراحة، ماشي شي واحد قبيح ولا شي حاجة، بحال الشكل ديال باباه تا هو. سيتها في التدويره بحالك بعض المرات تندور معاه تنقول ليه سير عندك تقول سميتو خصنا عليك، حقاش هو ماشي تحاول تزيد من عندك، فهمتيني؟ باش ما يحسش بشي حاجة. وهذا الشيء هو اللي كاين. اللي فيه المهم. جهدو راه كيديروا شي حاجة، راه تا هو ما كرهش ليه. الوالد الله يرحمه كان تيقول الخبز والماء ما يخلي غمه، ولكن هادشي نتوما هو. عارفاش هادي زعما تاكل واخا بربعه الخبز والماء، فهمتيني؟ وتعيش بخير وفهمت، ما يتسالك واحد ما كذا. هادشي هو اللي والله شكون؟ لا على الباب اللي عند والله الجيران. العظيم. بعض المرات تيقول لك السي محمد، بعض المرات هو الحمد لله من وراء العيد الكبير غتحرك لي الخدمة، بعض المرات تيقول لي وربي شوف ملي تقول الحمد لله راه 3 الوليدات ولا 4 الوليدات وانا والوالي ام فاطمة والسي محمد، يعني 8 نفوس وواحد جالس ما خدامش، حنا معاونين ماشي ما معاونينش. تقول لك السي محمد بعض المرات البركة على البركة، والحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. حنا من هاد الهضرة كاملة بنوصل لكم واحد النقطة، لان بزاف ديال القنوات كيبانوا عايشين ديك الرفاهية والخروج والتسركيل. كاين لا بالعكس. عمرني انا لحقت شي عطله وقلت للسي محمد نوض، واخا بعض المرات هو كان مشى يعني تا هو تيطيح قلبو، انا لا ملي تنشوف واحد الطريق راه ما مسلكانيش، راه ما غاديش نمشي، غنخسر الفلوس الزبابل ديال الفلوس فاش نرجع نبقى الله الله، راه خاصني نشوف اش تابعني من الله. يعني انا ديما تنخدم العقل ديالي، واخا هو فاش مشى قلت لي سير حتى شغلك هذاك، وانا عمرني ما زيرت ولا قلت لي ديني وكل خرجني وكل صافي، كان رانا شايفه واش كنشوف وصافي خاصني عاد يا راه نكون شو اللي هاني خص يدير دابا؟ شوف خاص كاع كاع الناس اللي مزوجين راه ضروري المراة يبداو من خص الصفر، يديروا. خاصهم بحال هكا يبداو بجوج يتعاونوا. الراجل راه المراة كتشوف فيه، يعني كان تيجر للدار راه كتمشي معاه في الطريق، كان تيجر لبرا حتى هي كتمشي معاه، راه كتشوف هذاك الشيء باش الانسان يتعاون. مادام الانسان كيتزوج النهار الاول على السراء الضراء، راه الحياة هي هذه. واحد الحاجة قلتي عواطف، دابا نرجعوا بالمتتبعين شوية اللور، قالت عواطف على حساب اليوتيوب وكذا، زعما المتتبعين، عفوا زعما الناس ديال اليوتيوب عايشين واحد الرفاهية وكذا. هي كاين اللي عايش بحال كذا وكاين اللي عنده الرفاهية. وتيدير راسو راه ديما مسكن وديما ما عندوش. هادي تنشوف في شحال ديال القنوات وغتكونوا متفقين معايا. هذاك تيدير راسو ديما مسكن وما عندوش، راه اللي تيطلب العدم راه ربي تي ايه بالله. الناس راه عندهم، اقسم بالله العلي العظيم حنا راه عندهم نجيبكم الفلوس حنا الصراحة. وكياخذوا الفلوس نيت ودايرين ريوسهم بالله ما شي انا عندهمش. فاش كنلوح شي اشهار ديال البيجامات تقدر يجوني جوج كليانات، ثلاثة الكليانات، والله العظيم اش نقول لهم؟ اش بغيتو؟ خاصكم شي حاجه؟ سيري عواطف صوري لينا. تنجي للدار، عرفتو، على رجليا تنصور ليهم. بعد ما تقول لك ما عجبتنيش، عقبي سيري صوري. تنعقب نمشي نصور، راه هي كتفهم راسها ديك الخروج. سولت محمد خاصك عطريه، تنمشي نجيب، ترجع تمشي عند الخياطه، عطينا القياس ديالك. ماشي انا كنحط السلعة وكنراجع تنقول لها هذه. التماره. وتوكل على الله. وحنا الحمد لله انا راه ما تنوقفش، يعني كندير واحد ربعه البيجامات 300، نقدر نبدا غير ب 12,000 ريال، كندير بهم الاشهار، كيتباعوا، كنخلص موالين التواب، نخلص هذه، والفضل كنشدو انا، ومع ذلك تنقول الحمد لله. ايوا هادشي اللي كاين البنات، والسلام عليكم. الساعة نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ونهار جديد. اسمحوا لنا ياك ما طولنا عليكم، هادشي هو اللي كاين. واحد السيدة قالت لك البارح واه تبارك الله في راسك لابسه قفيتين. البنات راه نهار الدقانه ونهار التصاوب. لا لا ما سير. نهار الدقانه والله حنا مهلين في ريوسنا وماشيين، واش تلبسي قفتان كتسناك الخبيز ويتسناك الفطور ويتسناك الدجاج ويتسناك الجميع تتجري في قفتانك. راه هادشي اللي كاين البنات. يلا بسلام عليكم. السلام عليكم، ان شاء الله في ريوسكم، الله يعاونكم.